هذا بيت شعر من خالك ابو جيشي اليوسف ابو خديجه. ايه. انا اللي المختار حاير دليلي، واكثر الليالي ما نمت فاضل بال، ويقضن عيوني بس طول ليلي، وما بين فكري والدهر واقع جدال، ولا ضقت من دنيا شيء الحليل، ويا حيف يا عمر المضى همه مال، اول شبابي ما تهنى يجيلي، وثاني شبابي راح بالعمر بطل. اول شبابي ما تهنى يجيلي، وثاني شبابي راح بالعمر بطال، وضحيت في دار المذله نديل، ودار المذله ما فرضك تنفع، تنعاف لو انها غريس النخيل، مفرومها من جال والحور من جال، وملك الله وسيع مطير، اربع الواهي كلها ريف وغلال، ودار المسيح تنفرش على الدين، كثير قلبي ما تمنى ولا كان، وله يا نديمي ان كان حظك مثيلي، وله يا وليدي ان كان حظك مثيلي، واطلب من الله يبدل الحال بحوال.